السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا عوض البشابشي من مدينة الرمثا، فبعاني من نقص أكسجين كنت، وصار عندي مشاكل كثيرة. ففي ناس دلوني على المركز الأوروبي اللي هو باستشارة الدكتور مهند الكسواني، وقال لي عملية جراحة ما بتفيدك عملية الليزر، لأنه سقف الحلقة عندك نازل واللوز نازلة، فعملية جراحة بهالسن هذا ما بتزبط. والحمد لله أخذت أول جلسة كان في تحسن، والجلسة الثانية الحمد لله كان أحسن، والجلسة الثالثة برضو الحمد لله كانت أموري تمام. وبنصح كل إنسان عنده ضيقة نفس أو عنده عجز أكسجين أو من الأمور هاي وما بقدر يعني يعمل عملية لوز، بنصحه إنه يجي على المركز الأوروبي. وبشكر الدكتور مهند الكسواني وبشكر الكادر الموجود معه.